عليكم الزوف لون صحة رمضان. اليوم ندير لكم مملحه تجي في ال moule تاع السيليكون، هادو moule تاع السيليكون هادو كبار بجنجلان. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. تخدم غاسيني les salés، ان شاء الله تعجب طريقه مشي تخدمها. نخدم المقادير. سعر الكيس ومن يحمى ماشي يحمى يعني tiède الكيس ويفكيا الكيس ازقل الكيس الزيت ثا غنجاو تمقرانت ثا غنجاو تمتونت سعر شطوح نتيسان من هذا الثوم مجفف تيسكاتني pour parfumer كان سعر الجنجلان يلا في la fin سعر شوية الملح سعر الفرينة سعر paquet la levure غنزوير قبل كوية سعر الكيس دوزكن سمحتي الكيس دوزكن ومن سعر الكيس دوزكن ومن الكيس دوزكن الكيس دوزكن ومن سعر الكيس يفكيا voilà سعر الكيس يفكيا سعر زكن الكيس الزيت voilà هي هكايا. هذا النوع تنتو الدنيا وحيد تيسكرتنيا هاتان هذه هكايا. فينا نرنو نخدم الفرينة سنانو la levure ني paquet la levure. نزيدو الفرينة مع كيس الخميره الكيميائية عليه. نزيدو الملح هنا voilà الملح. نجمع المقادير بعد نوليو نشوفو كيفاش تخرج la pâte. شوفوا البنات كيفاش جات la pâte تاعي، ها تتلاصق في اليد. نخليوها ترتاح هكذا، نخليوها ترتاح ومن بعد نوليو كيفاش نشكلوها. شوفوا البنات كيفاش جات la pâte تاعي طالعه ما شاء الله. نهبط لها الخمور هكذا، شوفوا دوك ناخذ شوية، ناخذ هكذا une boule قيس هكذاك 35 40 نديرها هنا. شوفوا داخل الجنجلان نديرها هنا. نكمل الطريقة نديرهم داخل ال moule directement داخل ال four. نكمل الطريقة من بعد نوليو نشوفوا كيفاش نحضروا الحشو. البنات ها هو واجدين المملحات تاعي كيفاش جاو، جاو ما شاء الله خفاف. شوفوا كيفاش جاو داخل، هادي تحلت لي شوفوا كي القطن داخل. هادو تحرقوا لي شوية بصح معليش راهم يتخباو في la farce. هنا la farce بسم الله نبداو. عندي ال thon à l'huile، عندي خيار حبه خيار، عندي الفلفله مشوية يجي ذوق روعه، عندي درت الحارة مع الحلوة، عندي زيتون اخضر، عندي ال maïs، عندي cornichons، عندي شلاطه، عندي فرماج، هاو فرماج. ديري واش تحبي داخل. هنا عندي جوج بيضات مغليين في الماء، وعندي la carotte râpée الجزر مبشور. كنت تعيب قبيليت سعر ال thon سعر الخيار تبسطوح تواكزن تطوح سعر فلفل تقرحان فلفل تحلاونت شويختنت الزمور ال maïs ال cornichons فرماج وحيد شلاطه سعر يسنات ملالين وانت كوامان توفتيين رني la carotte râpée تدرنو غير دايا. سكرا شي طوح نزيد وحيد الخل، زيت وحيد الخل سكرا شي طوح فلفله بركان الملاح وسخدم غير parce que يسعى هذا زمور ذا ملحان les cornichons تي ملحانين ال thon ذا ملحان donc حاول اسخدم غير حاولها ثلاثيين تجمع كيس la mayonnaise سير la mayonnaise داينيا تجمع بعد تقلا تسكنا كيفاش نخدم. هذا نو غلاض هذا انا مشي ديفارني سخلط la mayonnaise نيا هذا مي تسدوك العافية. تيني بغينا نستنو الملح ثرنو ياسن كنت غير خاطر وكذا غادي مليحة مليح. هذا تجارت هي هذا هو اللي كان تجار هكايا. هذا هي ديكوري هكا سعقة وزمور. هات سيان هذا sont prêtes. هذا كمل غير قيمن، وبعد نقولوا تزنت طبق تقديم، نوليو نشوفوها في طبق تقديم. شوفوا البنات، هاد موجدين. ان شاء الله تعجبكم طريقتي. تقدروا ديروهم هكذا في برك، خليهم ما تعمروهمش، ديروهم في boîte، ديروهم في congélateur، وقت ما تستحقوهم تجي تجبدوهم، ديروهم الحشوه اللي تحبوها. تقدروا ديروا viande hachée، تقدروا ديروا ال poulet، واش حبيتو. الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله. صحة صحة فطوركم.